اوكي. اليوم الفيديو هو عبارة عن انه انا راح اسوي يعني السلايمات. راح ارجعها السلايمات زين، راح احط لها يعني لماعي او فلين. وخلينا نبلش. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا لايك وسبسكرايب وكومنت وشير. لا تنسوا هاشتاج حملة توصيل لون احمر ل100 مشترك. وخلينا نبلش. اول شي راح نبلش السلايمات كذا، راح نحط لها لمعة وجليتر جد. اول شي عندنا هذا السلايم. اوكي هاتوي هيك هذا. يعني انا حطيت له لمع بس قليل، راح احط له كمان. راح استخدم هذا اللمع. هاي بفرده راح نحط له، ولا راح يصير منيح. وهيك صار شكله. هو كان شفاف لكن انا حطيت له لون اصفر نقطة، اقل من نقطة، وزيت الاصفر. وراح احط شوية مي هيك يعني بايديكم شلون، يعني مع شوية او شلون كله هيك. اوه بزين ازرق بيه. حطوا كمان مي. يعني راح يطلع يصير مايع وراح يطلع اسود اكثر، يعني اسود اكثر. وخلينا ننتقل الثاني. خلاص اضمه على مود. ننتقل للثاني. الثاني عندنا هذا اللي شكله دبل. كمان احط له جليتر هذا. انا ما راح احط فلي لانه ما احبه، انا احب كذا شي جليتر. يعني هون يعني اصفر بس طوخ واصفر. احط له كمان ماي يعني نفس هذا بس للخبان يعني فقط. راحته جوا هيك. راح نفرده ونحط له مي. وراح ننتقل للمزيانات. راح نصلحهن. حلوة وهدول عندي كتير مزيانات. عندي والمزيانات شوف هاي الحباية ما طلعت لي، معرف مالتي ايش. شوف هذا يعني هذا قصة يعني هيك لما تروح هيك يرجع كله. شوفوا يعني بينفرد لحاله. شو هاد يعني بيقطع بحدا. شوفوا هذا. وتحطوا عليه مي حار تدعي. وتعجنوا شوي وتتركوه بالعلبة لمدة أسبوع وراح يصير منيح.
وهذا نفس اوه ماي جاش، هذا كتير يعني كلش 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 كلش. شوف هذا بالزبل، زبل، هذا زبل. أذبه ما راح أحتاجه، ما راح يصير نفس الأزرق. خليني أنا أطفها، ما راح أذبها. أوه وهيك السلايماتي، خليني أشيل الكاميرا. هيك السلايماتي الكاميرا شوي مشوشة اليوم. وهذا كان كل الفيديو. لا تنسوا تدوسوا لايك، سبسكرايب، كومنت، وشير، إشعارات، وباي.